أعزائي المشاهدين، أهلا بكم وحلقة جديدة مع قناة الأثر الكبير وحلقات هل تعلم اللي احنا بنتكلم عنها هذه الأيام، اللي بندي فيها فكرة عن أجدادنا الفراعنة أو معلومة هامة سريعة عن أجدادنا الفراعنة. النهاردة في هل تعلم هنتكلم عن الملك أخناتون. فنقول هل تعلم أن الملك أخناتون هو الفرعون الأول الموحد بين الفراعنة؟ وهل تعلم أن الملك أخناتون رفض كل تعدد الآلهة ورفض العبادات الآلهة الأخرى، وقال إن الكون إله واحد وهو الخالق الكون وباعث الحياة على الأرض؟ وهل تعلم أن الملك أخناتون ربما يكون زي ما قالت بعض الأبحاث الأجنبية أنه ربما يكون أحد الرسل أو الأنبياء، لكن بالطبع احنا مش متأكدين من ده، لكن تم التأكد من أن الملك أخناتون هو الذي نادى بعبادة الإله الواحد، وهو ملك التوحيد زي ما بنقول عنه. الملك أخناتون كان اسمه الملك أمنحتب الرابع، وهو ابن الملك أمنحتب الثالث، الملك ذو الشأن الواسع، الملك أمنحتب الثالث. وكان طبعا أبوه كان يحكم في مدينة طيبة الأقصر حاليا، وطبعا الملك أخناتون كان يعيش مع والده، وتم اشتراكه في الحكم مع والده لبضعة سنوات، ربما يكون 4 سنوات كان شريك لوالده في الحكم لما الملك أمنحتب الثالث كان كبر في السن، لأن من عادة ملوك الدولة الحديثة إن هم كانوا بيشركوا أحد أبنائهم الكبار كان وزيرا للشؤون الخارجية والحرب وما إلى ذلك، أو يشركوا معاه في الحكم عشان يتدرب على الحكم في كبر سن الملك. وإحنا شفنا حتى الملك رمسيس الثاني نفسه الأسرة 19 كان أشرك معه ابنه الملك منبدع في الحكم. يعني الموضوع كان شائع في عصر الدولة الحديثة اشتراك أحد الأبناء في الحكم. طبعا الملك أخناتون كان متصوف، كان متدين جدا، ظهر عليه ذلك منذ أن تم اشتراكه في الحكم مع والده، وطبعا لكن لما دانت له البلاد بالولاء وتم يعني أخذ كرسي العرش وأصبح هو الملك الوحيد، بدأ يفصح عن ما بداخله من يعني رفض لعبادة الآلهة الأخرى كلها. احنا عارفين كان من المعروف في مصر القديمة تعدد للآلهة، كان كل حاجة في حياة المصريين القدماء معبود أو معبودة، لكن الملك أخناتون رفض كل هذا، وخاصة يعني الإله آمون وما إلى ذلك اللي كان مسيطر على الدولة آنذاك. فحدثت مشاكل معاه بينه وبين كهنة المعبود آمون، وتطورت هذه المشاكل. يمكن الملك أخناتون كان في البداية يمكن ما رفضش يعني كتير من الآلهة، وكانت علاقته يعني هو كان في حاله وبتاع، لكن بينادي بعبادة الإله الواحد. لكن شفنا بعد كده ان كهنة الإله آمون لما قعدوا يعملوا معاه مشاكل وعرفوه وعرفوا نيته في رفض عبادة الآلهة، بدأت المشاكل تظهر وبدأت تبقى مشاكل عملية بينه ما بينهم، لدرجة ان الملك أخناتون زي ما احنا عارفين كلنا ساب العاصمة الأقصر وذهب إلى تل العمارنة وبالت الساحل الشرقي لمحافظة المنيا زي ما احنا عارفين كلنا، وبنى لنفسه عاصمة هناك سماها طبعا أخت آتون، يعني مشرق آتون أو أفق آتون اللي هي العاصمة الجديدة. طبعا الملك أخناتون لما تحرك إلى الشمال تحرك معاه كل العاصمة والجيش وكل المؤيدين له، الناس اللي كانوا بيأيدوه، وعلى رأسهم بالطبع زوجته الملكة نفرتيتي. يعني هل تعلم أن الملك أخناتون هو زوج الملكة نفرتيتي؟ الملكة نفرتيتي خدت شهرة واسعة في تاريخ مصر القديمة. الملكة نفرتيتي هي اللي وقفت جنب جوزها وساعدته وأمنت برسالته وتحركت معه من الأقصر إلى تل العمارنة. طبعا عاش الملك أخناتون في تل العمارنة وحكم مصر من هناك، وعمل العاصمة بتاعته اللي هي أفق آتون أو أخت آتون. وطبعا أخناتون اسمه أصلا كان في الأول زي ما أنا قلت أمنحتب الرابع لأن أبوه أمنحتب الثالث، لكن لما غير اسمه إلى أخناتون يعني اللي هو المفيد لآتون، لأنه كان بيعتبر أن إلهه الإله آتون هو
إله الكون، وهو الإله الموحد، وهو الإله الواحد، وهو يعني باعث حياة في الكون وما إلى ذلك. طبعا الملك أخناتون ليه نشيد المشهور قوي بتاعه، الأناشيد اللي هي بتدل على أنه ملك متصوف وملك متدين، وكان ينادي بعبادة الإله الواحد، واللي طبعا تم اكتشافه على جدران إحدى المقابر في منطقة تل العمارنة. هنشوف يعني أخناتون إزاي كان يمدح إلهه، وهو الإله آتون اللي كان بيمثله بقرص الشمس اللي بتمد إيدها كده في للأرض علشان يعني الأرض تنمو وما إلى ذلك. الملك أخناتون فعلا اللي يقرأ النشيد بتاعه يشوف يعرف فعلا ان هو ملك متدين. يعني كان بيقول: يا خالق الكون، يا باعث النماء، يا من عندما تشرق في الأفق فالأرض تفرح وتنير وما إلى ذلك، وعندما تغرب في الغرب فإن الأرض تموت وتظلم، ويا أنت الذي تبحث الحياة، أنت الذي ترعى الناس. يعني حاجات جميلة جدا. طبعا النشيد بتاعه أو المدح بتاعه في الإله الواحد كان يعني حاجة جميلة جدا جدا جدا. يعني اللي يقراها يقول ان الراجل ده فعلا كان متدين فعلا. يعني نقدر نقول في الحلقة دي ان هل تعلم ان الملك أخناتون احد الموحدين الفراعنة، او اول فرعون كان ينادي بالتوحيد وعبادة الاله الواحد؟ يمكن نقدر نقول ان فعلا الملك أخناتون كان عمل ده، ويمكن كان اول فرعون فعلا ينادي بعبادة الاله الواحد. لكن طبعا بعض الناس اللي بتأيد أخناتون يعني بيقولوا ان هو يعني كان فعلا رجل متدين ورجل متصوف وكويس. بعض الناس التانية بيقولوا ان الملك أخناتون عصره كان عصر نكبة على مصر، حيث تقلصت ممتلكات مصر الخارجية، وخاصة في الناحية الشرقية، لان احنا عارفين ان الناحية الشرقية في مصر كانت كلها خاضعة لمصر. يعني المنطقة بلاد الشام وما الى ذلك كانت المنطقة دي كلها طبعا يعني تبع حكم مصر في عصر الدولة الحديثة بالذات. لكن طبعا شفنا بعد كده لما جه الملك أخناتون انتبه إلى الناحية الدينية وأهمل الشؤون الخارجية. فالناس اللي بينتقدوا عصر أخناتون بيقولوا إنه هو أهمل الشؤون الخارجية، وباتت ممتلكات مصر في الخارج معرضة للخطر. وكانت الرسل الموالين لمصر من هناك أو الحكام المصريين اللي بيحكموا في المناطق هناك كانوا بيقولوا وبيتحايلوا عليه في تل العمارنة علشان يبعت الجيوش ويعمل استتباب للأمور هناك. لكن طبعا ما كانش فيه فايدة، لدرجة ان بعض الرسل راحوا لوالدته وهي الملكة تي زوجة الملك أمنحتب الثالث. وطبعا الملكة تي والدة أخناتون كانت معروفة ان هي قوية الشخصية، وذهبوا لها واشتكوا لها هناك، ولدرجة ان هي الملكة تحركت الى تل العمارنة وحضت أخناتون على العمل هناك. لكن بعد كده احنا شفنا ان بعض الامور بدأت تستتب في الناحية الشرقية. لكن هؤلاء الناس طبعا ما بيعجبهمش تاريخ أخناتون في الناحية دي زي ما أنا قلت. لكن طبعا بعض الناس بيقولوا لا، ده تاريخه كان كويس وما كانش نكبة، بالعكس كان تاريخه يعني كان سلمي وكان راجل متدين وما إلى ذلك. والدليل على ذلك بيقولوا حب الناس ليه، وبالذات في منطقة تل العمارنة، إن هم كانوا بيشوفوا في كل بيت تماثيل للملك أخناتون. يعني معنى كده إن الناس كانت بتحبه في هذه المنطقة. طبعا من المعروف إن الملك أخناتون حكم من 1370 إلى 1349 قبل الميلاد، يعني فترة مش طويلة. كانت البداية زي ما أنا قلت كان أشرك والده في الحكم، لكن طبعا بعد كده استقل بالحكم وحده، وبعد اضطهاد الكهنة ليه راح إلى تل العمارنة. حتة ظريفة عن الملك أخناتون، احنا شفنا ان بعد ما جات الملكة تي والدته في تل العمارنة حصلت مشاكل بينها ما بين الملكة نفرتيتي زوجته الرئيسية، تمام. وشفنا ان كل واحدة فيهم بعد كده كانت بقصر معين، وانتهت القصة حتى ما نعرفش ايه اللي حصل بعد كده. يعني هل صلحوا او هل ما صلحوش احنا ما نعرفش، لان الامور طبعا غامضة زي ما احنا عارفين. طبعا الملك أخناتون يقال ان ربما يكون الملك توت عنخ آمون هو ابنه، الملك المشهور جدا الملك الذهبي توت عنخ آمون. بعض الاقوال بتقول الملك توت عنخ آمون هو اخو الملك أخناتون وتولى الحكم بعده، لكن الاقوال المؤكدة الكتيرة بتقول ان ربما يكون الملك توت عنخ آمون هو ابن الملك أخناتون، لكن مش من الملكة نفرتيتي، من زوجة ثانوية تانية اسمها الملكة كيا. يعني نقدر نقول ان النهاردة خدنا معلومة عن هل تعلم ان أخناتون هو اول فرعون موحد في مصر.